السلام عليكم، لاباس؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وبصحه جيده. شكرا الناس اللي دعاو معايا بالشفاء، شكرا لكم بزاف بزاف. وكنقول لكم اختكم نوال راها شوية لاباس، الحمد لله الحمد لله، بالدواء والريجيم وتغلبت عليه وقاومت. راني كي قلت لكم ما قدرتش على الريجيم، ما قدرتش على المسوس، ولكن قاومت الحمد لله. دابا انا بخير وعلى خير، ونرجعوا تاني الفيديوهات، رجعوا لهادي من بعد هاد الغياب هذا، ولكن راه لي اسباب صحية. ما انا ما كنغبرش عليكم الا كان شي حاجة ما نلحقش ندير فيديو فيه غير الهضرة ولا فيه غير شي حاجة، المهم راه درت فيديو. لا، انا خصني نجيب لكم الحاجة المهمة اللي تستافدوا منها كما استفدت منها انا. علاش انا نستافد وانتم ما تستافدوش؟ لا، احنا كنتقاسموا هادشي في الفيديوهات باش كلشي يستافدوا وكلشي يبارطاجي الفيديو اللي كتلقى فيه الاستفادة لنفسك، بارطاجيه مع الناس، حبابك، جيرانك، وخوتك اللي عزيز عليك واللي ما عزيزش عليك، غير بارطاجي معاه باش تاخذ الاجر من عند الله سبحانه وتعالى. الناس الجداد اللي دخلوا تنقول لكم مرحبا بكم عند اختكم نوال السطاتيه اللي دائما كتجيب الطاقة الايجابية رغم المرض والطاقة الايجابية، وباقا ان شاء الله الفيديوهات كتار من هنا لقدام ديال التدبير وديال الاقتصاد وديال كيفاش نجمعوا الفلوس لدوير الزمان، وكيفاش نجمعوا الفلوس باش نديروا الدار، باش نديروا السيارة، باش نسافروا، باش نقضيو المصالح ديال وليداتنا، ديال نفوسنا هو الاول، عاد ديال وليداتنا ان شاء الله باذن الله. اليوم الفيديو ديال اليوم بغيتو يبارطاجا على نطاق واسع. بغيتي تشري دارك وبلا بنكه، حنا انا ما كننصحش الانسان يمشي للبنكه، اوهو البنكه الا ثم لا ثم لا، البنكه فلوسها خليهم فيها، حنا ما نقولوا فيها لا حتى حاجة، خلي فلوس البنكه يبقاو في البنكه. اما حنا فلوسنا هما اللي غادي نجمعوا باش نديروا بهم شي حاجة زوينة، بلا صداع الراس، بلا ما نبقاو نفكروا، بلا ما نبقاو نكونوا في الراحة النفسية غير بفلوسنا، ونجمعوا الفلوس باش نديروا الدار. هذا بشرط باش دير الدار، راه ماشي بين ليلة ونهار تقدر دير الدار، تقدر دير السيارة، لا. وحنا تنقولوا بلا كريدي، حنا راه تنقولوا بلا كريدي، ما نتسلف من عند الناس، ما نتسلف من البنكه، ما صافي ندير انا عي فلوسي هما اللي غادي نجمع. جبت لكم هاد الطريقة باش غادي تجمع الفلوس، ودائما كما تنقول لكم انا راه هاد الطريقة نقول لكم اكثر من 32 عام وانا كنجمع بها الفلوس، وانا ناجحة ليا هاد الطريقة. داكشي باش تنقول لكم دائما علاش انا الحاجة كتنجح ليا وما تنجح لكمش نتوما. الا تبعتوا الطريقة ديال نوال السطاتيه ان شاء الله غادي تنجحوا حتى نتوما. علاش لا؟ حتى نتوما ديروا الدار كيما نوال السطاتيه، ديروا السيارة كيما نوال السطاتيه، ديروا خلصوا المدارس ديال وليداتكم. انا كنت نخلص العام، كنتفك منها العام كامل. الناس اللي متبعيني من زمان راه عارفيني كيفاش تنخلص المدرسة ديال سلمى اللي هي كملات دابا المدرسة privée، راه في الكلية، واخا هكاك راه مصاريفها حتى هما كندير بحسابهم. عندي لاسورانسات جوج ديال l'assurance تنخلصهم حتى هما من جميع الفلوس، حتى هما تنخلص الضرائب ديال جوج طوموبيلات والدار من جميع الفلوس، حتى هما تنخلص اللوازم ديال السنة كاملة. اي حاجة عندي فيها نخلص السنة كاملة كنخلصها من جميع الفلوس دائما. وكما تنقول لكم دائما الادخار ماشي كنديروه غير باش نجمعوا الفلوس نديروا السيارة ونديروا، راه كنديروه حتى المرض حتى الموت، ما نساوهاش المرض والموت حتى هما كيبغيو الفلوس، حتى هما نديرو بحسابهم. ولكن اليوم جيت ندير لكم هاد جميع الفلوس، هذا الطريقة باش تشريو الدار بلا بنكه وبلا ما تسلف وتمد يديك للحباب. خليو الحباب يبقاو حباب باش ما نخسروهمش، حيت الفلوس تيخسروا الحباب. الا تسلفتي من عند الحباب تيخسروا العلاقات بيناتهم. اللهم نجمعوا فلوسنا حنا لروسنا وما نتسلفوش، نخليو العلاقة بين الحباب تبقى زوينة وكل شيء تبقى اللمة زوينة. المهم بلا ما نطول ونزيد في الهضرة، اجي خذي ورقة وستيلو، ضروري ورقة وستيلو، دائما الورقة وستيلو هذا هو ال registre ديالك، دائما تيخليك تمشي منتظم في الحياة اليومية ديالك. غادي عندك ال salaire ضروري، انا راه هادشي تنعطيه الناس اللي عندهم ال salaire، ماشي وحتى الناس اللي ما عندهمش، عندهم اللي تعرفوا كيفاش يتعاملوا مع المدخول اليومي او المدخول ديال السيمانة او ديال 10 ايام او ديال 15 يوم، كيجمعوه وكيبداو يصرفوه للشهر. هو هذا جميع الفلوس، وهذا باش دير الدار. تبع هذا الفيديو، غادي تاخذ 2000 درهم، حنا درنا غير 2000 درهم، هذا هو الحد الاقصى، 2000 درهم. واللي بغى يزيد اكثر الله يعاونو يدير اكثر، ولكن يدير ورقة وستيلو ويضرب الحساب. عندنا 2000 درهم نحطوها شهريا، دير قرعه، حطها في واحد الجوا، حطها في صندوق التوفير ديال البريد، راه حتى هذاك مزيان الله يعمرها دار. تحط 2000 درهم شهريا، غادي تجيك في العام 2,080,000 ريال في العام، 2,080,000 ريال، هذه ديال 2000 درهم. الا ضربناها في عامين ونص كما كتشوفوا هكا، عامين ونص غادي تجينا 6 المليون، 2,080,000 على 2,080,000 على داك النص اللي فيه 1,040,000، هي جاتنا 6 المليون. خليو هذه 6 المليون ديالت عامين ونص. بغيت ديرها ديالت 3 سنين، بغيت ديرها ديال 3 سنين غتجيك 7,040,000 ريال، ديال 3 سنين تجيك 7,040,000 ريال هاد الفلوس. اما الا درتيها على 10 سنين راه غتجيك زوينة ديال 10 سنين، ضرب ليها الحساب غير ديال العام جات 2,080,000، ضربها في 10 راه تجيك 24 مليون الا درتيها في 10 سنين. الا كان عندك طولة البال والصبر، راه جميع الفلوس ما كيجيش بالليله ونهار صافي انا خاصني نجمع الفلوس، لا ما نصبرش باش نجمع هذاك القدر، لا خاصني انا بالزربه خاصني نبقى نتسنى نجمع في 2000 درهم شحال خاصني باش نجمع. لا لا لا، ضروري طولة البال، ضروري الصبر، وحل عينك غمضها. راه العام شوفوا التومه غير رمضان، ها رمضان صمناه ها هو مشى، غيجي رمضان اخر بالزربه تيجي العيد الكبير، يلاه داز حل عينك غمضها العيد الكبير غادي يجي، يعني حل عينك غمضها كيجي كيدوز العام بالزربه. اما الا درنا عامين ونص راه بالزربه كتدوز، درنا 3 سنين راه بالزربه كدوز، درنا حتى 10 سنين راه بالزربه كدوز. غير حنايا نديرو الصبر قدامنا، الصبر. وإلا شتي الفلوس كيتجمعوا قدامك راه كتزيد انت في الصبر اولا انت في الصبر. هادو تيديروا اما الازواج المتزوجين، المراة والراجل المزوجين وخدامين، يديروا حتى كل واحد يدير 2000 درهم، راه في ساعة غادي تجمع لهم الفلوس. وهاد الفلوس هادو كما تنقول هاد 6 المليون، غتقول لك واش 6 المليون غتشري ليا دار؟ لا لا، ما غاديش تشري لك دار، لا طبعا ما غاديش تشري لك دار. ولا 7,040,000 ريال تشري لك دار؟ لا، ما غاديش تشري لك دار. ولكن غادي دير واحد الطريقة تتبعها، غادي تجمع ديك 6 المليون وتمشي ترهن. الى ان الا عطيتي 6 المليون، الرهين غادي يكون الكرا ديالو ديال ديك الدار غادي يكون ناقص، تقدر تكون هي 500 درهم، 400 درهم، فهمتوا؟ تكون حتى 700 درهم راه بزاف. غير نتوما تختاروا شي منطقة اللي ما تكونش راقية بزاف، اللي تيكون فيها الكرا غالي والرهين غالي والمعيشه غالية. راه كاينين مناطق فين غادي نعيشوا، الواحد يدخل سوق راسو وغادي تعيش مزيان في وسط الناس، في وسط حبابك. الا دخلتي سوق راسك راه كلشي يبغيك. 6 المليون تمشي ترهن بها دار كيف ما كانت، المهم عينك ميزانك. 6 المليون وغادي يكون الكرا قليل. هذيك 6 المليون راها زاقيه في ديك الدار وانت ساكن فيها والكرا قليل، وتزيد تقتصد باش تجمع عاوتاني، ما تجي فين يسالي ديك السنين اللي درتي مع مول الرهينه، مثلا درتي معاه 4 سنين، ما تجي فين تسالي ديك 4 سنين تتكون جامع 6 اخرى. وإلا جمعتي 6 اخرى على ديك 6 اللي عاطي ديال الرهين هي 12. وسيروا معايا دقه دقه، واخا الفيديو غادي يجي شوية طويل ولكن سيروا معايا دقه دقه. وقبل ما نكملوا الفيديو ما تنسونيش من واحد ال like وواحد التعليق زوين بحال قلوبكم اللي كديروا ليا دوك القليبات الحمرين، الله يجازيكم بخير، كيفرحوني بزاف بزاف. ديروا ليا قليبات، كثروا القليبات، كثروا التعاليق، بارطاجيو مع الوليدات ديالكم، بارطاجيو مع الحباب ديالكم، راه كلشي غادي يستافد من هاد الفيديو هذا، راه زوين. كي قلت لكم 6 المليون راه في الرهينه، وإلا جمعتي 6 المليون اخرى راه زوينة، راه 12 مليون. كديك الساعة عقلك غادي يبدا يخدم وغادي تولف داك الاقتصاد وتولف داك الجميع ديال الفلوس، غادي تولفها حتى تولي جامع تقريبا حتى 25 مليون، تجمع 30 مليون وتشري دارك في السكن الاقتصادي. ثاني تبقى تجمع، ما تجي فين الدراري يبداو يكبروا الدراري ويبدا وحتى انت تكبر او انت تكبري، تتكونوا جمعتوا واحد القدر تقدروا تشريو دار مستقلة ديالتكم، ما تبقاوش في السكن الاقتصادي. غير حنا كنبداو دائما من القليل يجيب الله الكثير، فهمتوني دابا؟ اما الا جمعنا 7 المليون و40 الف ورهنا بها، راه 7 المليون و40 الف راها مجموعة عند مول الرهينه، يعني فلوسك راه محطوطين. الكرا تيكون قليل، الكرا تيكون قليل تتغلب عليه. وإلا جمعتي تاني 7 المليون اخرى كتولي عندك 14 مليون، وتقدر تجيك الطاقة الايجابية كما كتجيني انا، وتقدر تجمع اكثر، تجمع اكثر وترهن حتى ب10 المليون، 12 مليون، والكرا يكون 0 درهم، ما تخلصش الكرا بحال ساكن في دارك وفلوسك مجموعين عند مول الرهينه. مول الدار تيبقى جامع لك فلوسك تما، تيقضي بهم هو مصالحه ويجمعهم لك في المدة المتفق عليها، في المدة اللي اتفقتوا عليها، 5 سنين، 6 سنين، 7 سنين، على حسب انت كدير راسك انك ساكن في دارك وفلوسك مجموعين وكتزيد تجمع عاوتاني. ما تجي فين انت تكمل ديك المدة ديال الرهينه انت كتكون جامع واحد القدر معقول بزاف اللي يقدر يشري لك دار. انا كنهضر مع الناس اللي كاينين في المناطق، حنا عندنا هنا في السطات كاينين ديور صغار، نص نمره تتكون هنايا في واحد المنطقة، تقدر ترهنها ب6 المليون وتكري غير ب4000 ريال، وتقدر تشريها حتى بنص نمره، تقدر تشريها حتى ب15 مليون، 16 مليون. عندنا هنا في السطات في شي مناطق جاو يلاه تبناو الديور فيها، جاو في النواحي، يعني في خارجين شوية على المدينة، بعادين شوية على المدينة. ماشي تنقول لكم هادشي غادي يكون في المدينة، المدينة طبعا تتكون الكرا فيها غالي والرهينه تتكون غالي، وكاينين بعض المدن اللي ما فيهاش الرهينه ولكن يقدر بنادم يجمع الفلوس غير بحال ما هكا. ديروا القرعة، القرعة ثم القرعة ثم القرعة، ما تمدش يديك للبنكه، ما تمدش يديك للناس للحباب، خلي العلاقة مزيانه مع الحباب، ما تسلفش منهم، لان السلف هو اللي كيجي كيدير ديك القطيعة ديال بين الحباب. كي قلت لكم ديروا القرعة وجمعوا على السنين، وديروا الصبر قدامكم، الصبر، الصبر الصبر الصبر، راه ماشي جميع الفلوس بين ليلة ونهار، كنعاودها وكنكررها، الفلوس راه ما كيتجمعوش بين ليلة ونهار، كيبغيو طولة البال، تيبغيو المدة طويلة والصبر، والمدة طويلة راه في ساعة كدوز، راه ماشي كنسميوها مده طويلة يعني راه كطول، راه غير البارح كان واليوم ما كاينش، راه با زعما فهمتوني، راه يعني في ساعة كدوز الاوقات، في ساعة كيدوز السنين، في ساعة كدوز. راه غير البارح درنا واحد المناسبة، هي دازت عليها عامين 3 سنين مثلا، يعني يكون في هذيك المناسبة بديتي كتجمع، راه في ساعة كتجمع ديك 2000 درهم تتحط هاد الشهر، كتجمع واحد القدر مهم. كي قلت لكم انا راه درت لكم عامين ونص ودرت لكم 3 سنين، وما اللي بغى راه يدير حتى 5 سنين مع هاد 2000 درهم، راه كتجي زوينة. 10 المليون ما عطاها لك حد في 5 سنين، راه 10 المليون. ما عطاها لك حتى واحد، وإلا طلبتيها وإلا تسلفتيها راه خاصك بزاف باش تخلصها بهذيك 2000 درهم، ولكن ماشي 5 سنين، تقدر تخلصها في 7 سنين او لا حتى 8 سنين 10 سنين. هذيك 10 المليون اللي غادي تجمع نتايا في 5 سنين ب2000 درهم غير بوحدك في القرعات طبعا، او لا بوحدك على حسب، تجمع فيها 10 المليون. الا تسلفتيها من البنكه غادي تردها ب 20 مليون. ايوا سير كما قالوا موت يا حمار، سير عاد تكملها. او لا الا درتيها مع الحباب تقدر شهر تعطيهم وشهر ما تعطيهمش، وتجي القطيعة وتسمع الهضرة وتسمع الكلام، هذاك ما مزيانش، هذاك ما تيعطيش، ما تيخلصش، ما تعطيوش، ما تتولي السمعة ديالتك خايبة وسط الحباب. اللهم القرعة ما حيدات، ما خلات حد يدوي فيك، غير تكون منتظم وتكون مزيان معقول، راك تجمع الفلوس. شتي تكون معقول تجمع الفلوس. هذا هو الفيديو ديال اليوم. ما تنساونيش، انا كنفكركم، ما تنساونيش من ال like، ما تنساونيش من ال partage. بارطاجيو هذا الفيديو الوليدات اللي يلاه خدموا، البنيات اللي يلاه خدموا، ولا واحد جوج شباب يلاه تزوجوا، مازال ما عندهمش وليدات وباقي طامحين يديروا الدار ويديروا السيارة ويديروا الوليدات ويقريوهم. راه الا ما كافحناش واقتصدنا ووفرنا وادخرنا راه ما نديروا والو. هذا هو المغزى ديال الفيديوهات ديالي انا، هما الادخار، التوفير والاقتصاد والادخار باش نستافدوا من هنا لقدام. شكرا لكم اللي بقى معايا حتى الاخر، والى اللقاء.